Maintenant, s'il vous plaît, engrenage cylindrique à denture droite à contact intérieur. هنا دابا نكتب à contact intérieur. À contact intérieur, l'engrenage cylindrique à denture droite à contact intérieur, on peut l'appeler tout simplement engrenage intérieur. Donc, l'engrenage intérieur, de quoi il est constitué? دائما كنلقاو pignon, attention, اللي هو rodonté extérieur. Les dents sont taillées de l'extérieur. Engrainé avec une couronne. هذه شنو سميتها rodonté intérieur ou bien couronne. L'engrainement de ces deux pièces كيعطينا واحد l'engrenage à contact intérieur. Finalement le contact intérieur il est là. Le contact se fait à l'intérieur de la couronne ou bien la rodonté intérieure. سميتها couronne ou bien roue intérieure. Ça va, نشوفوا comment se représente. نبدا le pignon هو prioritaire في la représentation. عادي كنرسمو مثلا اختصروا ها هو بينيون نحاول نصغرو اكسيتيرا لو مويو هنايا rectangle traversé par trémix fin هنا عندنا لا ماتيير وهنا عندنا لا ماتيير. دونك فاش كنجيو نديرو سيل فو بلي لونغرينمون افيك لا رو مثلا نفترضوا بان لو بينيون كاين هنا عاوتاني بحال قطعت هنايا هاد لو بي لا تيت ها هو لا دون ديال لو بينيون هاد لا تيت ديال لا غودونتي انتيريور ما يبانش ليا غيبان ليا غير لو فون ديالها. دونك غتبان لينا لا تيت ما غيبانش ولكن غيبان لينا لو فون و بيان سور هاد لو فون تحت منو كاينه لا ماتيير. فوالا من بعد كندير بيان سور لا سيميتري كنشوف لاكس دو لا رو دونتي. فوالا هذا قلنا le fond de la rodonté intérieure bien sûr la tête ديالها كيبان كاشي. تنجيو نديرو هنايا لا سيميتري l'axe la symétrie par rapport à l'axe. هنا دابا غتبان لينا لا دونتور كامله ديال لا غودونتي انتيريور ما درتهمش بقادين. فوالا ها هي لا غودونتي intérieure la denture de la rodonté intérieure وفوق منها لا ماتيير قلنا كنلقاو فوق منها لا ماتيير جي في لا نورمالمون لا سيميتري هاد لا ديستونس خاصها تكون تساوي هاد لا ديستونس. داكوغ فوالا هادي مكايناش. فوالا لا ريبريزونطاسيون دان انغروناج انتيريور. دابا هنا تيبان لينا هداك لو جو بيناتهم بين لو فون لان دابا هنا شنو قلنا هذا هو لو فون ديال لا غودونتي انتيريور وهذا الثاني هو لو فون وهنا لو سومي. لو فون مع لو سومي ديال لو بينيون لو سومي دو بينيون. داكوغ فوالا ملي تنجيو دابا لا بروجيكسيون سيركولير بيان سور فوالا لا تيت دو بينيون لو سيركل دو تيت دو بينيون تحت منها كنلقاو سيركل بريميتيف بيان سور لو مويو اكسيتيرا بلا ما نهضرو عليها. ثم عندنا لا غودونتي انتيريور ديما كيتلاقاو في لو سيركل بريميتيف خصني ندير الكونتاكت في هذا دون لو سيركل بريميتيف. فوالا مثلا غندور هاد لاكس هو هذا سيبوزون لاكس غندير واحد لو سيركل
ومن بعد يعني من تحت السيركل شنو غيكون لو بيي لو بيي عاد تلقى هاديك لا سيرفاس لاتيرال اكستيريور ديال لا غودونتي انتيريور. المهم يكون لو كونتاكت دون لو لي سيركل بريميتيف خاصهم يتلاقاو، داكوغ. يعني نجيو دابا لو شيما سينيماتيك. عندنا دائما هي لا غودونتي انتيريور، يعني فوق منها لا ماتيير، تنجي هنا تندير لا سيميتري، غودونتي انتيريور لا تحت منها لا ماتيير، فوالا كنكمل لا ريبريزونطاسيون. لو بينيون فوالا هاد لي دون كيكونو كونفوندي، فوالا لا ريبريزونطاسيون دو لوتر دونتور دو بينيون. هنا لاكس دائما كنديرو الوسط، ها هو لاكس الوسط. بيان سور غيكون عندنا guidé en rotation par rapport à un bâti. و لا رو حتى هي لاكس ديالها تنديرو au milieu guidé en rotation par rapport à un bâti. Bien sûr لا دار لو بينيون، لا دارت الاربر موتور مثلا هنا يدور لو بينيون غيدور لا غودونتي انتيريور. Le système il est réversible. L'engrenage, tous les engrenages sont réversibles sauf le système roue vis sans fin. هنا عاوتاني لا دار هاد لا roue intérieure غدور لنا لو بينيون. في لا بروجيكسيون سيركولير يعني كناخد لي سيركل بريميتيف، يعني كناخد مثلا السيركل الصغيرة هي ديال لو بينيون و تندير لو غون سيركل اللي هي ديال لا رو. بيان سور يعني كيكون لاكس ديال لا رو هو هذا و لاكس دو بينيون هو هذا. ممكن نكملو عاوتاني لي ريبريزونطاسيون كوم سا لي ليزون بيفو دون لا بروجيكسيون سيركولير.